نزل مدب سمعكم دقيقة السلام قبل يدلي زخنة تحسب تزيس اللي هم خانة شراي ترسعوا قبل يدلي بزخنة هجنتايو بزيادة أبزا مدب صبق جرنا هنرادع نزل بيدو سمعكم إن مزيا زورتكوا بيدلا بعد زمن أسي كومو بعل نشنيش بزحت بزعبا زناي دمصاوي قرمع عندهم ما قاتي مزولو نناتهم رئيتو ذهب السبات تالو إذا رئيتها محاب ولا حنتي تصلع نقر أيكونن كبير نقر أيكونن قدناتي مايسي زخنا سب نناتو حسب كله تخبر الله أمبار أبز قد دايزي كم حكي أب قد نستوى صعحون كأخنت نجر كله طريق زقبا جن قومي يكونن قال سبات بزح قليس أما نجر ماي قال خاني زي حسبنا نجر ماي ترديهم بزح خاني صبوري تز قد في سبات كعلو بزيا بيدو هبل كابزو سمعوا مالتي حنيتهم كذا خلق بزح نيتم صبور إيتو زلوهم هلو قاليهم زي فلتون قاليهم كاني كان بعل ميران صبور إيتو زقدو في سبات هلو ناتم أجنتايو صبور إيتو مس حسابي سلست سامعي كونون تايدا تي نقر ماي أقاتي موازلو هندبت ولا قر ماي زي تصبيه سلزوهانه عقب زبول السبات بناتي أمامتا تهكل علو سلزبل مالتي تم قال خاني قالي جنزب سلزدلي يزولو نالو تنقلي كأني وديك أصل زل خاتس بتعب يسكرمك قرم نبعلها بي أما قرماي زي اللي خاص نقرماي وديك قايل كهد زارو بس I don't know تعمي قال سبات انتهي يوتيوب له أيردأكم من إيمانتي قرماي سي كابتم توب زلوي بس نتباب ديو بخالي كله لايف ناتوسي أبصبق درجة زلو السبي جزربا مسئليل كان قرماي كابتو وديك عايز الله تسق قال ملي قال تايزي إنوي نتي بيدو سمعوا استفلا رئيتولو بزغنة أتاب فلي زبلت كامنا كلهم حجي زيادة طقمنا تخليها زبل انتايو زمن اسيو عبز تزاربو مالتي جنتايو زمن اسي أو حيمانات ناس كين مهجو خمزيل كان يركا بقى وزت بزو احتزاريو زمن اسي زي خاء مالتي هجي أبزي خمر استطاقي ملا زلوه نايلوم بزعبا فللي فتارن حيمانوتم زيا المهجون قال رئيتيون هي بيه بفلابتي حد جيزي قرماي بزعبا فتارن حيمانوتم زتزاربو مالتي حجون سبات كي تقاقيو المحجي زبولو قرماي أنا فتاري يخبريه فتاري يأمني حيمانوت جن نسب نزوخنا نسب حيمانوت يخبرو اللي أب حيمانوت جن بزح انترستي باللين أنا فتاري جن مدرن سوماين زفتر حدا فتاري جن يخبريه يأمني إزاي إيلو قرماي أبز حلفه جزيتات مالتي تزمن إسي انتا إزبل حيمانوتنا كم زجيركا إزبل مالتي حدا قرمايسي
ሃይማኖት ኣነሲ ምድርን ሰማይን ዝፈጠረ ፈጣሪ ሓደ ፈጣሪ ሲ ዝኣምን ሃይማኖት ግን ብሕጂ ክርስቲያን ዶ ክኸውን ሙስሊም ዶ ክኸውን ወዘተ ወዘተ ሃይማኖት ንሱ ማለት እኮ ይበል ሓንቲ ሃይማኖት ሲ ምድራዊ ቅዱስ ቃል እዩ ፈጣሪ ግን ፈጣሪ ከማና ማለት ፈጣሪ ሲ ንሙስሊምና ንክርስቲያንና በቃ ንኩሉ ኣግራብና ሰብና ጉባታትና ባሕርታትና ከከምቲ ፍጥረትና ዝፈጠረ እዩ ፈጣሪ እቶም ፈጣሪ ዝፈጠረና ኢና ሕጂ ኣብዛ ምድሪ ነናትና ሃይማኖት ሒዝና ዘለና ማለት እዩ ኣብዚ ሲ በቲ ትክክል ነቲ ነገራት ተሪእናዮ እቲ ሃይማኖት እውን ንገዛእሱ ክብሪ ህልዎ ማለት እዩ እቲ ናይ ፈጣሪ እንታይ እዩ ክትፈልጦ ትክእል ኣለካ እቲ ናይ ሃይማኖትካ ብልክዕ እቲ ፍልዩስ ክትፈልጦ ትክእል ኣለካ ፈጣሪ ሲ ንሙስሊምን ንክርስቲያንን ዝፈጠረ እዩ ፈጣሪ ምድርን ሰማይን ዝፈጠረ ባሕርን እምባን ዝፈጠረ ሰብን ኣግራብን ዝፈጠረ እዩ ፈጣሪ ፈጣሪስ ናይ ኩልና ፈጣሪ እዩ ኩልና ፈጣሪ እዩ ሓደ ፈጣሪ ዝፈጠረና ፈጣሪ ግን ሃይማኖት ነናትና ኸ ኣለና እዚ ሃይማኖት እጂ ብቅዱስ ቃል ምድራዊ ቅዱስ ቃል እዩ ነዚ ምድራዊ ቅዱስ ቃል ሃይማኖታዊ ከኣነ በቃ እንድሕሪ ኣሚንካሉ ትስዕቦ ኣይኣመንካሉን በቃ ሎሚ ኣመንካሉን ፅባሕ ምስ ኣመንካሉ ክስዕቦ ትኽእል ኢኻ ሎሚ ንሙስሊም ድሕሪ ኣሚንካሉ ንሙስሊም ክስዕቦ ትኽእል ኢኻ ሎሚ ንክርስቲያን ድሕሪ ኣሚንካሉ ንክርስቲያን ክስዕቦ ትኽእል ኢኻ ሃይማኖት ከምኡ እዩ ንሪኦ ዘለና እንዲ ሙስሊም ዝነበሩ ናብ ክርስቲያን መፁ ክርስቲያን ዝነበሩ ናብ ሙስሊም ይኸዱ ጴንጤ ዝነበረ ናብ ኦርቶዶክስ ይኸይድ ካቶሊክ ዝነበረ ናብ ጴንጤ ይኸይድ እዚ ሃይማኖት እዩ ናይ ኩልና ግን ሓደ ፈጣሪ ግን ኣይቅየርኒ ሕጂ እዚ መንእሰይ እንታይ እዩ ዝብሎ ሃይማኖትና ፈጣሪና እዩ ዝብል ኖ ኣይትጋገ ፈጣርን ሃይማኖትን እንታይ ፍልሊ ይፍለጦ በጃኹም እዚ ቪድዮ ሸር በሉና ኢኹም እዚ መንእሰይ ምናልባት መፅሓፍ ቅዱስ የንበብ ይኸውን ግን መፅሓፍ ቅዱስ ኣንቢብካ ልክዕ እቲ ናይ ሃይማኖትን ናይ ፈጣርን ልክዕ ከምቲ ኩንነት ክትኣምነሉ እንተዘይክኢልካ ሓደገኛ እዩ ዘንበብካ ኣንብብ ናይ ቢልካ ተኸይዱ እውን ኣይትፈልጥን ኢኻ ማለት እዩ እዚ መፅሓፍ ቅዱስ ኣንቢቡ ክኸውን ይኽእል እዩ መንእሰይ እዚ ከምዚ መስለኒ እዚ ሓደ ግዜ ምስ በዓል ሞኒካ ገለ ዝተኣላለኽ ዝነበረ መንእሰይ ይመስለኒ እሱ ኮይኑ ይስማዓኒ ርግፀኛ ኣይኮንኩም እምበር ቅድሚ ዓመት ቅድሚ ገለ እዩ ይመስለኒ ሕጂ እውን እንታይ እዩ ብዙሕቲ ቪድዮ ድሓን ቅድሚ እዚ ውርድዮ ዘለኹ ስለ ዝኾነ ሰብኣዊ ክሰምዖ ይኽእል እዩ ብዛዕባ ምንታይ ኢና ንዛረብ ዘለና ብሓፂሩ እዛ ቪድዮ ዝያዳ መረዳእታ ክትኮነና ከምዚ ኣቢለ ኣቕሪበያ ዘለኹ እንታይ እዩ ሕጂ እዚ ዋላ ተዳልዮም ማለት ከምኡ ገይሮሞ ክኾኑ ይኽእሉ ወይ ናይ ብሓቂ ሰራቕ ክኸውን ይኽእል ወይ ድማ እሱ ድሓን ብድራማ ከም ዝኾነ እውን ርዱእ ነገር እንዲ ማለት ተዳልዮም ከምዚ ንግበር ገለ ከምዚ በቃ ከም ርዱእ ነገር እዩ ትዋና ነገር ግን ነዚ ሰራቕን ነዚን ደቂ ኣንስትዮ ክሰርቀን ደልዩ ዘሎንሲ ሓደ ፈጣሪየን ሓደ ፈጣሪዮም ነዚ ክሰርቀን ክዕምፀን ዝደሊ ዘሎን
نتن دقان سينسي حادي فطارين انت دا في اللي قالو ሃይማኖታዊ እምነት ፍልል ያለዎም ነዚያ ክሕዳ ዝኽእል ሰብ ኣሎ ድዩ ከምዚ እቲ ንኹልና ዝፈጠረ ፈጣሪኦም እዩ ንኹሎም ነዚ ክዕምፅ ዘለየን እተን ደቂ ኣንስትዮን ማለት እዩ ግን ትንሰን ዝኣምናሉ ዘለዋ ይኣምነሉ ድዩ ንሱ يمكن مسلم مخون نسو نابنت مالتي كنوزدو زلنا جن فطاري امسنا كلهم حدا فطاري ሃይማኖቶም ግን በበይኒ እምነቶም በበይኒ ሩዶ ነገር مالتي በተሓደ ኸኣነ ከምዚ ቢልካሲ መጽሐፍ ገንጽልካ ንሰራዶ ከተብሎ ትኽእል ዝኾነ ሰብ ክሓስቦ ዘለዎ ማለት እዩ ከምዚ ኢየሱስ ክርስቶስ ወይ መሐመድ ልክዕ ከምኡ ብተግባር ክሰርሑ ክእሉ ዝኣነ ማለት እምነት በትሐቂ ከኣምነሉ ዝደሊ ናይሲ ኣነ ሕጂ ሃይማኖተይሲ ኦርቶዶክስ እየ ኣባ አንጤኖስ ኣብዛ ምድሪ ብሃይማኖት ልዕሎም ዝኣምኖ የብለይ ኣባ አንጤኖስ ሕጂሲ ከማና ሰብ እዮም ግን እቲ ንሶም ሃይማኖታዊ ትምህርቲ ግን ኣዝየ ዘኽብሮ ኣነ ኣዝየ የኽብሮ ግን ኣባ አንጤኖስ ሕጂስ ከምዚ ኣቢሎም ሓደ ሰራቕ ዶ ከብሎ ክእሉ መጽሓፍ ቅዱስ ገይሮም بكمزي ندحري معرخن دزي بمصحف قدس حيل انتحلي كاسي كندي مرحت هايمانوت حدقا زقاطمهم كدا كندي مرحت هايمانوت زقطلو كله بحدقا مالتي بسرقتي ديو بخلق دي وزتين مالتي جيت حدا توانا نجر هايمانوتون فتعرنسي فلالينا كندي كلالنا ببيني بقى ببيني فطاري مدرن سماين زفطره سبنانا غرابنان بحرنان امبانان زفطره معر نخلنا فطاري انبسان يسبل عدو انبسان يسبل عي نا انبسان نسبغن فطاري حدا فطاري فطيرو نجي ازح حساب على تمدرين سماين زفطره فطارسي نعد جنزبن حداي فطيروا لكا ادغي سعر بلع زبخان ادغنا بلع ختنا باريا نقول الناس ساتا فطاطرانا مالتي جكمي حدا فطارسي تناي كلنا مدرين سماين زفطرسي بقى ننبرديو نسبدسي معري فطيرنا فطاري كخحد زخل سب يلن قرمي سوجسين فطارسي يأمني فطاري يخبري يزبل سلمتاي فطار زخبر سلمتاي فطار زأمن سباسي ولا بحصل زبله حدا نجر كندياسي سباتسي كم ذات طفطافنا نيرنا بسقاو ركب مسرح ريخاس كم طفطاف نبلهم ماني كنسكا سبات نسرح هجي حيل فطارس بخمو سلز فطرناي فطارسي نتم انسسا نتم اغراب نتم اتمان وزته نتم عساتات نتم عواف نتم سباتسي لك نقول ناسي ناي كل ناس حد فطارينا ሃይማኖትና ግን በበይና
تاكوين هايمانوتنا ببيننا نخون فطارينا حد خل سلمن تاي دك سباتسي دك سباسي حد فطارينا نخلنا من الزلون هايمانوت زلون هايمانوت زيبلون استفلال هايمانوت زلون سي نخلنا حد فطارينا سلمن تاي حد فطارينا نحر خوين سلمن تاي حد هايمانوت زيهلونا حجي انتايو توانا نجر اتي ناي فلليات ناي هايمانوتن فطارن دك بحق فلالي خنحر إخايو هايمانوت نجزع رس كبري يزركب مالتي هايمانوت مدراوي قدس قالي مدراوي قدس قالي زي حيزانو زلوا مصحفسي لك كم ان سبات ويكم كلنا سبات يمصحفهم مهرات وي ليقاونت تمرمرت مالتي مدرين سماين سرحقن بقى تفطاري هيو فطار زي صبط جسي ابزي انتايو نت هايمانوت بتخكل انتايو كوني انكل علنا حدا سب فطاري يخبري اب هايمانوت جن لحد بزح استايكون كون maybe بحجي كريستيان كون خيلي maybe مسلم كون خيلي وزا تخبلك خلو سبس كغرما كايولون غرما كايولون بوليتيكان هايمانوتنسي عبدس بلك ساعات قيايري تاهم كتخدنا زيا مرحتا هايمانوت كوسي كاب أرثوذكس ناب كاثوليك زخدلو مرحتا هايمانوت مرحتا هايمانوت كاب أرثوذكس ناب بينت زخدلو دفونسو مرحتا هايمانوت سي كاب كريستيان ناب مسلمنا زخدلو مرحتا هايمانوت كاب مسلمنا نا كريستنا زخدلو هجي كم زمن اساي زي هجي بقى زفلطو مسيلوم ولا حنتي نفطاري بخمزي ازريان هايمانوت بخمزي ازريان زبل سبات بقى تميلم يقعرو مالتي هجي قال سبات كتقاقي بالكم تقاقيو بالكم بتهكل فريو لكم نغرات فطار انتايو سرح فطاري تايو نهايمانوت كانتايو مسلمين كريستيان سي اب هايمانوت نناتكاي أفطار مدرن سماين زفطر جن حدا يفطارينا نخلنا مسلمنا كريستياننا أب هايمانوت جن ببيننا إنا سلامتاي ببيننا هوينا بتايمانوت هايمانوت مدراو قدس قالي بكا يسكرسس نتنسو زأمنلو نسعبتو ناتو أمنت اللو محمد كأني نسعبتو نتنسو زأمنلو ناتو تختلت اللو يسكرسوسن محمد زن فتارجن حدا فتاري تهم كذا في اللي همزي أجركم زتري إيوه هايمانوتن فتارنسي زيد يكون تحقي نادجن زبن زفترس حدا فتاري حدا فتاري فتارجن قلتيم زفتره فتارجن سخاسع رب العيلوه نادج خاني نادج بلع نزبها ادجنا بلع خنبر يلوه سر كنتني سبات كاني نسبات كا تمدرن سماين زفتره فتاري سبات غير بزا مدر فطيرنا هايمانوت تقيايو رخا مدس زبلكا فتارجن قيراي تخلنا مدرن سماين زفتره فتاري ولا هتقيره ديلي عمي بالكان عمي بالكان يريد خلنا نفطاري نفطار قيد زخل فطور يلن نزفطركا كتقيرو ايتخلن زين هج انت عين زغبرا زلا سرقن مصيو نبرتن كحدغن مصيو مصحف قدوس غيرين اندو زبل ازلوا
ريلي زي حق ده تقول هجي بقى كن امنتني بقى هم يامنا انسان هجي ازي هايمانوتي زي هايمانوتي يمكن زحي حيزن أزلا ود السخ تخسر كان ميبي مسلمون كهون غالي بتمصحف كنا يكون ندوا بيلون أزلا انسان وزي أزخون سبك نتابيدو أتكون حريوا شقوت زي بلو شقوت كم زلوا خويني زفرارحن شقوت كن يبلون شقوت زي بلو مخانو إذا تتحيزو لنبر بتمصحف يكون نحيزونو جتوانا نجر نت امنت كم زي كاس زارب كل حاجة نت هايمانوت مقلال هيكونن نو كم يكونن أنا هايمانوتي زي خبر سبي هايمانوتي كخبر كله جن بتلك عزو خبره بتلك هايمانوسي نابنت أبنا أنتينوسي بكا أبزا أب أرثوذكسي سي بكا قال أبنا أنتينوسي يخبر أنا تزولني بكا أبزا مدرس بتا هايمانوتي سي نعي يخبر مالتي جن سب كماي مخانونكا فلت أمن جن قدس قال مدراو قدس قال جن سمزو مهارني يخبر يأمن اللغة مالتي حجسي ويدما حدا مسلم كأني كمو كلك خلصي تتقل نسي مسلم كهرسيان كاجن ناي كل خا حدا فتار له مدرن سماين تفتره نقول فطر نظام مدر زفتره حدا فتاري بكا بحصر زولسي نأدقن نزبن زفتره نبل علينا مدرن سماين زفتره سي سبنا دي أقرامنا ديو بحرنا دي امننا دي حمدنا ديو أوصلتنا ديو أقرابنا ديو امننا ديو حسانا ديو زفتره فتارسي بكا نبعل أدقن بعد زبن كمان فتيركم قنتاي جيروهم أدقس سعر بلع زبخان أدق بلعيو زد مالي تحصر زبلا مرت زبس ولا اني سبب بلع خالي بلع نقول بلع عندي كنا حافشاوي سي ابز هجتي هايمانوت سي مدراوي قدس قال مخانو فليتك هايمانوتك هتخبر لك فور هايمانوتك خلوك خل الله جن فتقارن هايمانوتن كأني ببينو مالسي تأساسر مخان رودو نجارو كوي هايمانوت تليكاسي كايكا ناف فتقاريخا مالتي فتقار جن سخازي هايمانوت سزي أي هايمانوت زعدلك فتقاري يلا بقى فتقارسي مدرن سوماين فتقارسي سبنا أقرابنا إنسانا قلناس أبزا مدري بحد يفتيرنا تناي هايمانوتك همزن ريو مالتي جسي نتي لكع هايمانوت بتلكع نحرري خايوسي صبوي جسي أبونا أنتينوس يبلا له جاني أرثوذكسي هايمانوتي بأرثوذكس أبا أنتينوسيم تسيت قدمهم أبوتات نيرم تحرقون قال أبوتاتكم يقولوا تنحج لوك أنا أبوتاتي يقولوا ما يكلني بهايمانوتاوي مالتي مهنياتو بزي حقي أبو زطفو أنا أيقبلهم تنتهي هجي أيقبلهم نبزلهم إمنتي بك إمنت نحدي مرحي أرثوذكس بزي حقي أطفيخا بزي حقي أنا مرحي هايمانوت كابلك هالو ولا هراي بولو بجن بوشتي خاص تأمنوا له تقبلوا له كمتا بأجباب
ጳጳስ ኮይኖም ንኦርቶዶክስ ክመርሑ ከገልግሉ ዝመፁ ኣቦና አንጢኖስ በታ ኣገባብ ስለ ዝመፁ እንዲና ኣቦና እዮም በቃ ሶም ዝሃብና ንኽብር ሶም ዝመሃርና ንምሃር ንብልሲ እንታይ ማለት እዩ በታ ኣገባብ ስለ ዝመፁ ኣነ ብዙሕ ኣብቲ ሓቂ ገለ እምበር ከምዚ ገለገለ ዓንቀፅ ክንዲዚ ቁፅሪ ክንዲዚ ትብሉ ኣይኮንኩን ግን ኣምነሲ ማለት ንኤርትራሲ እንታይ ካተገልግላ ንኤርትራ ወይ ንህዝቢ ኤርትራሲ እንታይ ኣገልግሎት ክትህብ ደሊኻ ኢልካ ንሰብሲ ሓደ በቃ ቤተክርስትያን እንዳዓጠንኩ ክብለካ ክእል እዩ መስጊድ እንዳዓጠንኩ ክብለካ ክእል እዩ ኣነ ግን እዚአን ሞያ ኣይኮናን ወታደር ኮይነ ኤርትራን ህዝቢ ኤርትራን ክሕልዎ ይሕሸኒ በልኩ ምክንያቱ እንታይ ወታደር ንፈልጦ ኢና ኩልና ማለት እዩ ሓላፍነቱ ሲ ንምስሊምን ንክርስቲያንን ብደረጃ ህዝብን ሃገርን ምሕላው እያ ናይ ወታደር ታዝለዓለት ነገር ማለት እዩ ግን ወታደር ስለ ዝኾነ ሃይማኖት ይብሉን ከዓ ማለት ኣይኮነን ሕጂቲ እቲ ሃይማኖት በትክክል እንድሕሪ ክንኽብሮ ክንግልገለሉ እንድሕሪ ክኢልና ስቲ ሃይማኖት ንገዛእ እሱ ክብሪ ረከብ ፍቅሪ ከዓ ይህልዎ ሰብ ማለት እዩ ሓቂሓሽ ማለት እዩ ኣብዘይ ዝኾነ እንድሕሪ እቲኻዮ ግን ብዙሕ መፅእ ኣይከኣልን ሕጂ እዚ መንእሰይ ሕጂ እንታይ እዩ ዝጋገ ዘሎ ሃይማኖተይ ከምዚ ስለ ዝበለ በቃ ሃይማኖትና ከምዚ ኢልካ ፈጣሪና ከምዚ ጌርካዮ መጀመርታ ሓደ ነገር ክንርድኦ ዘለና ንኣብነት ኣነ ሃይማኖት የብለይን ሃይማኖት ኣይኣምኒ ኣነ ፈጣሪ ኣይኣምኒ እንተኢለሲ ንዝኾነ ሰብ ኩዚኣ ክትሕሞ ትኽእል እያ ወይ ሓደ ሰብ ዝኾነ ሰብ እሞኒ ዝኾነ ሰብ ንዓይ ደው ኢሉ ዲ ተዛሪቡ ድዚ ኣነ ሃይማኖት የብለይን ፈጣሪ ኣይኣምኒ ኢልንሲ ንዓይ ደትንክፈኒ ኣሎ እዩ ንባዕሉ ወኪሉ እኳ ኣነ ከምዚ እዩ ዝብል ዘሎ ስለምንታይ ንዓይ ይኸብደኒ ሓደ ሰብሲ ንነብሱ ወኪሉሲ ፈጣሪ ኣይኣምኒ ሃይማኖት የብለይን ኣይኣምነሉኒ ወዘተ እንተይልካሲ ንነብሱ እዩ ዝገልፃ ዘሎ ናቱ ዲሌት ዝነግረካ ዘሎ እምበር ንዓኻ ከምዚ ኢኻ ክሳብ ዘይበለካ ሓሳብ ተኽብሮ ኣለካ ንዝኾነ ሰብ ነን ሃይማኖት ግደፍዎ ወላ ነቲ ፈጣሪ ብልክዕ ነቲ ምድርን ሰማይን ዝፈጠረ ፈጣሪሲ ኣይኣምነሉን እየ እንተይልካ ሰብሲ በቃ መሰሉ እዩ ወልሓንቲ ታምጋ ዘይተኣምን ኢልካ ፈጣሪ ዘይተኣምን ገለ ኢልካስ ክትበኣሶ ክትኣስሮ ክትፀርፎ እንታይ ምልክተካ ንዓኻ ወላ ሓንቲ ከይትንክፈካ ሕጂ ወላ ኣብዚ ግርማይ ትዛረቦ ዘረባሲ ሕሙማት ምዃንኩም ማዕርክ እንደ ክትፈልጡ ማለት እዩ ዝወልዓ ሕጂ ጥዕና ዲ ጎዲልዎ ወላ እንታይ ኣይርዳእኒ ንዓይ ሓደ ግርማይ ኣብዚ ሲ ፈጣሪ የኽብር እየ ፈጣሪ ይኣምን እየ ሃይማኖት ግን ክሳብ ሕጂ ብዙሕ ብዛዕባ ሃይማኖት ሲ ኢንትረስቲ ይብለይን ኢሉ ስለምንታይ ሃይማኖት ዘይብልካ ኢልካ ክትጉድዶ ሕጂ ናይ ግርማይ ኢልካ በዓል ግርማይ ኢልካ በዓል ፍረ ሰላም ድምፃዊ ማለት እዩ ኣነ ገለገለ ከም ስራማ መንእሰያት ከለዉ ኣብ መስጊድ ኣብ ቤተክርስትያን ይኸዱ ነይሮም እዩ ዝበሃል ኣብ ክልቲኡ ስዕርኽቶም ገለገለ ማለት እዩ ሕጂ ከምዚ ዓይነት ከ ኣሎ ከምዚ ክንዲ ሰብ ምስ ኮኑ ሽዑ እንታይ ማለት እዩ ከመይ ይብሉ ቁርፕስታ ይኾኑ ማለት እዩ ሕጂ እቲ ዋና ነገር ሰብ ሃይማኖት ኣይኣምኒ እንተይልካ ፈጣሪ ኣይኣምኒ እንተይልካ ወልሓንቲ ብዛዕባኻ ጥራሕ ኣይዛረብ ብዛዕባ ንስኻ ተኣምነሉ ሃይማኖት ብዛዕባ ንስኻ ተኣምነሉ ፈጣሪ ጥራሕ ኣይተንክፍካ እምበር ኣነስ ከምዚ እየ እንተይልካ ሰብ
كم دليت كأخاه تبلا زلكا جيجر ما كانسي أنا فتاري يأمن فتاري يخبر هيمانوت جن بزح حساب الحج ساعسي أي قدسني ولا حنتي هيمانوت كام ذات رواية تايم زي على حنتي بوليتيكان هيمانوتون كم ذات رواية قالوا مي أرثوذكس يبلوها صنحون دحر صباح مسجد كأتو تروحوا حسود ديزي تمالا عم مسجد درع خيم دحر قال معلتات هبي بتكسيان كأتو تريم جي جرمايسي نخومي جينا زيسي أوسون كنز بزولو كردأنا زولو مالتي سلازي نسخة بتخكل سلازي تردأكا تي ناي جرماي بتخكل نحزي تريدي خيرات كاتسقمي مالتي بحصير نز امنت زيو نز هيمانوت زي امنو لي نزبنا كازول جرماي كرداكم زلو حجي نصرت مالتي جرمايسي هيمانوت امنو لي نزبلا كان خمسه عينتي جرمايسي نخمسه عينت هيمانوتي اي امنو لي نيل كازولو نزيام كن حدا فطاري كم زلوهم فطار كم زلو كن يامني الى كازولو نصرت جرماي كترداكم هالو لو وايتو بولو انتا إيلو بتاكل كتردو لكم هجي بعد زمن سي زارو وسي قالوا الصباتون كتقاقي يبلكم بتاكلكم مالت نعخاك ودستاي صبو نجر بوين انا هجسي هايمانوتا ازي زخبر سبه فطاري كازي زخبر سبه جن ببيني يزريو كم زاد لكم زلو خيا نصرت يا هايمانوت كتخبر نتلكم واه يخبر هايمانوت كغير لسان انا هجي سمعك كان بفصم تفتينا وانا ابزعدي ابزعدي ورقت تنسيك حدا جيسي ارثوذكس هاموني بنت غير يلومني ونز تاريخ جيس فولت سبات الله بزعدي قبلوا خاسي بنت غير يلومني وا ميت غيرني لي هايمانوتي يامن لي بقى تاتمص خاني بتزامن لهايمانوتي فطارين طرح تمصا النمبر بخمزياتون زلهم يسمعكم نيلي كمجي استزاركم سباسي بيوتم አለው ስለዚህ ተፈጥረይ ከምዚ ሃይማኖት ገለገለ ምቅያር አይፈቱኒ ሓደ ግዜ ኣብሲ ሱዳን ኣነን ሓደ ሙስሊም ዓርከይን ሻንዳ ሰተና ሓልናስ ጴንጤቆስቴ መጽናና ኣዋልደን ጂ ቃል እግዚአብሔር ክንነግረኩም ብላና ማለት ኣነ ይኹብረ እዚ ሕጅኹም ልከለኹ ኒ ኦርቶዶክስ ኣዛይደን ጴንጤ ከምዝዶ ንከተል ከምዝ ካይርዳእኩም ነው ንዓይ ኩሉ ሓደ ማዕረይ በቃ ولا حنتي أمني أنا قومي ولا حنتي بزحوي قومي بالليل مالتي زخانة قوم سبلانا نجي فليتين تنقال عشاء آخرين عشتين أكا شاستا قلقلين نهن كوفي لين إن وين مثلاً كوفي لين يا قال إكزابير كم هروكم قلب لنا مالتي جدي تعركي مسلمي أو أنا مسلمي أبتي على الحق إلى خوفك بلي نزيجن كم دزبلكن مهار إلوان مالتي جي قرب تاع خوف الله نبر كورسس حب الوا سنكاني زم بنت حواتها حيالات يوم أبزا ما أكلن اتينان مالتي تحنت بتحنت قدني كوفي لا بتحنتي تحنت تزاربنا خلا ناوه نسخلو تحنت قال هاتبني قال انا دحني اوكم حدا نتي نزخونه سبي خبري لي قمتات ولا حنت شقر يبلين قن سويله سمعين زارماني سويله سمعين مو حتى كني لين شو حتى كنس فقدي كالي لين هو قال لاين سغنسي ارثوذكس نيركن كوتالي خدخن نيركن بنتقوست خن نيركن يلي سدرا حنسي انتاي يوم يلي بتقل نجراناني ارثوذكس كم زنبرا مالتي تاهم كن دا غيركن يلي زقنا او قال لنا تنريته بناني بلا انا
نت أمنت نخلي يخبر إيه ولا حنتي كل يذكر سزأمني ولا حنت شجرز بهالي يقولون جين يلين أنا أرثوذكسي نايبوي نايدينكا غير زي دل السبي هجي كالمال آي تحت أنا كم حواتي شهاستيكن قليل آي تزاربانن كمان تانكيو قليل ناني هجي انتاعت أسي كيفاتن ولد خن دعم أرثوذكس نيم سلم تاك يركن كم حكي شعور تايلين نايكو طوبادي يركن انتاي يركن تامس حف قدسي ولا حنتي انتاي في اللي قالوا دي ناي بتقصتنا أرثوذكس بزح في اللي يابلونكو يقولون يا بنتقصتن نفعتهم ينبوبيهم بزحي مصحف قدس جزي بزح نجار زين فلطيو ياخلنا وا اب أرثوذكس كم هنكاس جزي غير كانت مصحف قدس كم بنتقصت لك بتدغاغام مصحف قدس سايز غبرو أرثوذكس كون كاهم غير كانت مصحف قدس كشمددون كتفطن كنمهارولن كتمهرولن تخيل دخا هذا أرثوذكس شجارة قد فايلس ناب بنتقصت اتو شجارة قد في الكناب بنتقصت اتو تام كاتو أرثوذكس كلا هدي تكتفا جانس اب هايمانوت كم زيتات تي مبر تي هايمانوت يخبرو هايمانوت أرثوذكسي أنا هايمانوتي إذا خبر سبي أزي جن هايمانوتي بتالك كخبر أزدلي ويبتالك خامن الله زدلي ويبتالك خصعب أزدلي در كم زي سئلك دراما عينة ندا صراحة قال لي بزحنا قرالو أبزن تعشم بزخونا جن أبز هجي تايو كم زبع زمن سي هجي صبيت ما صبي من اسيو بتحدد حقسا كان قرالو نيز من اسي هجي أبزلهم جزي أبزي روبطاسي محدات من اسياتهم كم زي قال إغزابيهر العلم كزاربو زاربو حداتهم هجي كوم مهلاو أنا طعمي يدونقو مالي نشتيو كم زم نعيشو كندسي دا مسن دا شيشان دا قلن كيدن بتزلاتو مصحف قدس قال إغزابيهر كم زي المخادو بطعمي يفوتول ولا مسلم كوينو ولا كريستيان كوينسي قال إغزابيهر كم إلو حساب ملعلو أزي يدونقو مالتي جن أبتاف ناي فتارن ناي هايمانوتن جن قرب كم زقدمنا زبلنا فلالينا كن ردو أزقبعنا أنا قرسل زلو سئلكا نخطع عملكا حواويسكا نحلخيتكا جن ولا حنتي نتا هايمانوتون تقالو له أخذ لك هايمانوت لك خمت هايمانوت فلطات قلال لك لك بخمت هايمانوت وها أخطريات لك كناي فتارخا كناي فتارخ طريات قلال لك جي زخنن تايو أبزي ناي هايمانوتن أمنتن فتارن كتزارب كلها قلي لا يكون عندي حكا حش بعلني إحنا يتحازلنا سئلنا ناس أغيرنا إنا نزاربو توم قلقالي لت معلت أب شرشين مصحفتي قال إغزابيهرن توعلو سبعت قال قدلتات قسم معكم يخيل أي أنا خمانا يتحازو لي بأمنتن زخونة سبكتون كفا ديليا زي كونكو توانا نقرجي أنا انتعز بزلقو حدا سب بولقو نعها بأمنت كان بفتاري هانك ساب زي تنكفك كاسب أنا كمزي انتيلو كم دي لتك أخاتو بلو حدا زي قنوي أنقلال لنا كال أيتي أبزانا قرماي نحن ماتينها قرماي فتاري يأمن فتاري يخبر درن سوماين تفتر فتاري زيايلو هايمانوت جن صار حجي أي وسنكن كريستيان دخون مسلم دخون ولا حنتي خمزة الله هودي خاصل بحجي إلو أبزي حج هنري أزلنا بعال قرماي زي حونا مالتي بعال فر السلام كالوتونا له دا أبتا كريستياننا مسجدنا كله زخودو زنوبور سباتيو حقنا تاريخهم مفلط هجي سوم هجي جينا أي وصنون
ኣይወሰኑን ወይ ሙስሊም ዶም ክኾኑ ወይ ክርስቲያን ዶም ክኾኑ ወይ ድማ ከምዚ ገለ ክሪኡ ከለውስ እንታይ እዩ እዚ ሃይማኖት ድን ዝብሉ ክሳብ ንዓኻ ዘይተንከፉኻ ግን እታ ናቶም ስለ ዝተዛረቡ ክትፀርፎም ከተናእሶም ክትንዕቆም ድሕሪ ፈቲንካ ንባዕልኻ ትዋረድ ጅዛ ነዘን ኣሕዋትና ኣነ ርኢ ብጣዕሚ እንደ እዘን ደቂ ኣንስትዮ ሓበሻ እየን ዝመስላ ሓበሻ እየን ኤርትራውያን እየን ተጋሩ ድዕ ብዙሕ ወይ ኢትዮጵያውያን ኣምሓር እየን መጽሓፍ ቅዱስ أزي تعم تنبوبو بسوح نجار مالت تفوتو قالي مالت مصحف قدس مفلاسي جنب تلك مصحف قدس ري خام فليت كان كتمحارو كتمززو كتغلغلولن حقيل كتصبوي مصحف قدس وي هيمانوت مدراوي قدس قال مدراوي قدس قال أبنت بحس إزبلسي كان بعلى أبونا أنتينوس ويكلم مهورات لي كاونت أبوت هات وزته زتدلوا مصحفتي جاء نسي كم حدا أماني أرثوذكس أبونا أنتينوس ذهبوا نتمرتسي بقى أبزان مدرس بقى بالبز أمنا زخبرة الصعبة مالتي بحث زبالي بزخانة أبزي زربانا قال قد سخه الليو قالها قال السبات لك عيت قبلوان دون كاني انتاي زلخو وي زخانة سب زعبا حمزة خزار كل شيء سمعتاو هيكون خاطر يقول لك كان نكرات سمعتاو كيكونكا كتريو تقلال لك بزخونه سب ابزو قدايجي حساب محاري نجر دحري كقدف دلي بكومنتي كلنا ولا خالقت تكومنتري امز محارولو انا ونبع علي الزنزين تولوا بكومنتي نحري حساب كتقمطوه إلكم صبوي كل جزء خو عينت ملأخت قدف يعني صبو مهار كومنت نحري قدفكم في اللاي أبزناي هيمانوتن فتقارن قلخت بالكالخاسي يا معناته تي نجر كاب بتخكل anyway زي حاونا هاني كم قال زي بيدون حري شري لكم مسي تحنت زربانا قديفو نزا بيدو بمصحف قدس غير السرقه يا ماري خون ازلوا ندحري واسي انتي صبوي يرأيا يا كومو قال غزي اير نيرو وقتبلو اي تخالن جن صبو بزعبا فللي هايمانوتن فتقارن فللي فتقارن هايمانوتين نمزلنا حج نزي زمار خو زلوان اتن زمار خا زلوان حادي فطاريوم مدرن سوماين زفطر حدا فطار مالتي تايغن فلاليوم زلو بزيجي امنت هايمانوتي فلاليوم زلو اذا نصرت تكونلنا مالتي تي بخمو مصحف قدس غيرن كمارخو حزو يخلان يكلان قاليهم يكالي يختبلوا تخولهم قالي خاي كالين يختبلوا تخولهم كم زمسلكم تردؤو توانا ነገር ግን نزم سبات نزسرعن نزين دقانستينسي حدا فطاريኦም ሃይማኖቱ ወይ እምነቶም ግን በበይኑ ምዃኑ ጅንታዩ ፈጣርን ሃይማኖትንሲ ፍልልይ ኣለዎ መበሊና ኣብዚኣ ንጽር ትርዳእና ማለት ኩሉ ሰብ ኮርዶ ይፈልጥ ኮይ ተስኢልካ
ተሰኪፍካ ዲ ብምስሊነት ዲ ገለገለ ዝኸይ ስለዝኾነ ይሰምበሪ ርዱእ ነገር እኮ እዩ እዚ ብዝኾነ ምሰብቀሽ እስካዕ ሳምዛነስታ أبوغاش عميرم تريقون الله هم وطول لهم إيران لهم حنسا هذا وات أنا إيار تكونم شكتم بال كلها تزنانة ديم ديلو تقارب حدنا تزنانة ترح بقى